بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. شباش. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة. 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 رسول را زبر را رو ري وازي. رسول من كان رسول تنوين قد أبي ميم إدغام تيجي بيتي كذي رسول من الله وازية رسول من الله يتلو صحفا مطهرة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة. صحفا مطهرة. صحفا مطهرة. فيها كتب قيمة. فيها كتب قيمة. فيها كتب قيمة. فيها كتب قيمة. كتب غلط. حرف كاف شيء. شنو قاف كيف كتب؟ فيها كتب قيمة. فيها كتب قيمة. أصلا الترقيق ما شوف قاف برويس بور كاف ما برويس بور كتب فيها كتب قيمة. فيها كتب قيمة. كتب قيمة. شباب تنوين بعده حرف قاف يوان شيء क्या चीज़ هيان إخفاء تنوين كذا كتب قيمة. فيها كتب قيمة. فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما تفرق غلط قاف. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. إلا من بعد जब नून साकने पर हरफी बाई वांच क्या कहना है إخفاء ميم. إخفاء ميم. जब नून साकने पर तो हरफी बाई वांच إخفاء نون ساكن. إقلاب أحسن إقلاب कैसे ना रहता ये नून بدلنا جنا بدلنا أتت إقلاب मतलब को بدلون وين بدلنا إلا من بعد इस पर परो من بعد या من بعد गलत इस पर إخفاء बे इज़हार के दरमियानी कैफियत इसमें إلا من بعد
وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة ما جاءتهم البينة. هذا كوس مقدار شيء مات ما جاء مس حمزة أكشي كلمة مزاو مادي متصل مادي متصل. شاباش. مقدار 4 حركات 4 حركات. شاباش. إلا من بعد ما جاءتهم البينة صون ألفن برابر شيء مش مقدار ثونس. إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين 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 حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة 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 إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية خالدين فيها أولئك هم شر البرية أولئك كوس ما تشاسانيه مادي متصل مادي متصل. شاباش. مش مقدار تجس صور ألفن برابر. أولئك هم شر البرية أولئك هم شر البرية أولئك هم شر البرية أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية آمنوا شنو شيء حمزة آمنوا عاقتن كتم تايمس برا آمنوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية أولئك هم خير البرية
أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وارف جيمس بقيس قلقلة تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه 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 ذلك لمن خشي ربه ذلك لمن خشي ربه ذلك لمن خشي ربه ذلك لمن خشي ربه